السلام عليكم البنات. اليوم جديد وفيديو جديد. البنات عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. زياده في الافراح والمسرات ان شاء الله، والله يرفع لنا هذا الوباء. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا انا قلت نبارطاجي معكم الطبله ديال الفطور ديالنا تاع صباح العيد او نهار العيد. نتمنى يا ربي تعجبكم، وانا غنوريكم الطريقه او المقادير ديال الحلوه اللي درتها في هذا العيد. مرحبا بكم. هانتوما البنات انا غادي نبارطاجي معكم الحلوه اللي درت هذه المره في العيد. صراحه اقتصاديه جدا وكتعطينا كميه اللي وافره، وعندنا مقادير بساط كنلعبوا بها كنشكلوا بها الحلوه كيف ما بغينا. اول حاجه البنات عندنا 6 كيلو ديال الزبده اللي هي سانترال. انا كنستعمل سانترال كتجيني صراحه لذيذه بزاف. وعندي ربعه ديال السكر ثقيل اولا كلاصي، وعندي ربعه ديال السكر سنيده، عندي 4 ديال البيضات، وعندي كاس ديال العنبه الزيت، وعندي خماره وحده وزوج ديال الفاني، وعندي قريصه ديال الملحه، وعندي هنا البنات النطا ديال الصابلي. راها معروفه كتمشي عند المحلات اللي كيبيعوا هادشي ديال الحلوه، كتقول لهم النطا ديال الصابلي عفوا. كتعطيه الصراحه واحد المذاق رائع ومختلف مع هذيك الزبده اللي هي الزبده ديال تكون سواء تكون لورباك اولا تكون زبده سنترال اولا، المهم غير هي تكون زبده ممتازه البنات. المذاق ديالها صراحه كيجي رائع احسن من هذيك ديال مارغرين اولا ديال العلب. صراحه ما كيعجبنيش انا المذاق ديالها، والله ما بنادم يزيد شويه وياخذ حاجه وياكل حاجه اللي هي لذيذه بزاف صراحه. وهانتوما كنتاكد ملي تجربوها غير غتجربوها غادي تستغناو على المارغرين وعلى الزبده ديال العلب في الصابلي ديالكم. انا هذه جربوها وعلى حسابي. المهم كما شفتوا البنات انا هنا ضفت السكر اللي عندنا مع الزبده، وكنبقى بحال هكا كنستمر في العجين ديالها. انا هنا البنات عندي كميه اللي هي وفيره. نتوما ممكن تقسموا المقادير، يعني الا كنتو بغيتو ديروا غير نص عجينه ممكن تقسموا المقادير، بحال ديروا 2 بيضات، نص كاس ديال زيت ديال العنبه، نص كاس ديال زيت ديال العنبه عفوا ديال الزيت، وديروا ربعه مخلطه ما بين السكر سنيده والسكر كلاصي. البنات انا علاش كنخلط السكر كلاصي والسكر سنيده؟ الصراحه كيعطيها واحد القرمشه لهذاك الصابلي ديالنا وكيخليه كيعيش معنا مده اطول. وحتى بالنسبه للسكر فاني نفس الشيء. هنا كما شفتوا انا ضفت الزيت. اهم حاجه البنات في هذا الصابلي هي هذه المرحله هذه كنبقاو كندوبوا السكر كلاص سكر سنيده عفوا حتى كيختفي تماما عندنا من هذا العجين اولا هذا الخليط ديال الصابلي. انا هنا البنات صدقوني هذا الصابلي كيجي رائع بزاف. تخيلوا معايا هو باقي كيطيب عندي في الفران. الجيران ديالي قالوا لي واش كتصايبي الصابلي، سولوني واش كتصايبي الصابلي، قلت لهم قال لي فيه واحد الرائحه اللي هي رائعه جدا وعجبتهم. نتمنى انكم تجربوها الطريقه هذه وصدقوني غادي تعجبكم. اما بالنسبه للتزيين ديال الصابلي البنات راه معروف. يعني بالنسبه لي انا كل وحده وكيفاش كتبغي تزوقو اولا كيفاش كتبغي تصايب الشوكولات اولا العماره اللي غادي نصايبو فيها، اولا حتى بالنسبه للتلصيقه راه معروفه. اغلبيه ديال النساء كيلصقوا بالناباج والجليكوز ولا داك نيسلي كراميل، داك العلبه ديال نيسلي كراميل الصراحه كتواتي كتجي. وكاينين كريمات اخرين كيتستعملوا كيتصايبوا. شي نهار ان شاء الله غادي نصايب معكم بعض الكريمات ديال التلصيقه ديال الصابلي. انا هنا البنات عادي غادي نلصق بشي غنلصقوا بالناباج والجليكوز، كاين صابلي اللي غنلصقوا غير بالشوكولات وبنيسلي كراميل. هنا كما قلت لكم غادي نستمر على الطريقه هذه حتى كنتاكد بلي راه السنيده اللي عندي دابت كلها ما كتبقاش. هنا ضفت هذاك السكر ديال الفاني. ممكن البنات انكم تضيفوه مع السكر سنيده اولا تخليوه حتى لهاد المرحله. انا هنايا ما عنديش مشكل، يعني ممكن نضيفه في الاول.
يعني ماشي اللي بغيت نقول لكم ماشي شرط انكم تخليوه حتى لدروك. انا غير الصراحه تشغلت شويه بالهضره، داكشي علاش نسيتو حتى لدابا، ولكن ما كاينش مشكل عادي. هنا البنات بالنسبه للدقيق عندنا نتوما كما كتشوفوا البنات، شفتوا كي كتولي الكريمه ديالنا بعد ما كتخدم مزيان حتى كتذوب. بالنسبه للدقيق البنات كل ما يمكنش نعطيكم الحساب اكزاكتومون ديال الدقيق، حيت كما كتعرفوا الدقيق على حسب الجوده ديالو، كاين دقيق كيشرب كاين لا. هنا كما شفتوا البنات غادي نضيف ديك الناطه ديال الصابلي، كنضيف تقريبا غير نصف معلقه صغيره كما كتشوفوا، يعني كميه اللي هي قليله ولكن صدقوني كتعطي واحد الطيبه وواحد النكهه رائعه جدا. هنا بديت نضيف الدقيق اللي عندنا شوي بشوي. انا هنا البنات تقريبا ما الدقيق عندي يعني ما دخليش بزاف، يعني ما كملتش كيلو ديال الدقيق، بقى لي منه تقريبا شي نص كاس ديال العنبه، قياس العنبه، حيت انا هنا عندي هاد الباكيه مناش كنعبر ديجا عبرتها ملي ساليت العجين ديالي، عاودت عبرتها لقيت يعني تقريبا ما دخليش كيلو. هنا كما كتشوفوا مع التاكيد البنات كما كتعرفوا كاملين بلي العجينه ديال الصابلي ما كتبغيش تدلك، يعني كتجمع غير بالصباع فقط لا غير، يعني ما غاديش ندلكوها. اليوم البنات غادي يجيكم الفيديو شويه طويل، ولكن غير صبروا معايا هكا باش تعرفوا جميع الطرق اولا الطريقه الكامله باش تحضر العجينه ديال الصابلي. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لك بلي راه العجينه ديال الصابلي اولا الصابلي ملي كيتقطع كيدخل الفران كيتقلص الحجم ديالو اولا ما كيبقاش في نفس الفورمه، انا كنقول بلي راه حيت جربت ملي كنت كنجرب بزبده اخرى الصراحه كان بعض المرات كنطيح في نفس المشكل. من ورا فاش بديت كنستعمل هاد الزبده ديال العبار الصراحه عمرو ما نقص لي الحجم ديالو، يعني انا بالنسبه لي على حسب تجربتي الشخصيه المشكل كان عندنا في الزبده. مع هاد الزبده هادي هانتوما غادي تشوفوا من بعد ملي غادي نصوروا كيفاش كيجي، يعني الحجم ديالو كيبقى كما هو ما تيتغيرش نهائيا، كيبقى في نفس الفورمه اللي عطيناه. هانتوما كما شفتوا كنبقى نضيف الدقيق وكنجمع حتى كنحصل على عجين كما هانتوما شفتوا، كنبقى كنجمع غير بالضفر غير هكا عفوا بالصباع غير هكا بلا ما ندلكوه. هانتوما كما شفتوا العجين ديالنا كيفاش كتجي مجموعه، ونفس الوقت الا قصتيها كتلقايها رطبه وهشه جدا. غنخليها ترتاح ونعاودو نتلاقاو. هنا البنات بعد ما خليت العجين ديالي يرتاح مزيان انا جبت هاد لي مول ديال السيليكون، نتوما على حسب اي مول ديالكم. هنا البنات بالنسبه لي هذا واحد الشكل كنديرو انايا، يعني هاد الشكل هذا حصري عمرني ما شفتو صراحه في شي قناه. انا واحد المره اللي بقيت كنجرب حتى تحت فيه كيعطيني واحد الشكل ديال الرخام، كما شفتوا كندوب الشوكولاط الابيض حتى كيذوب، كنرمي فيه واحد جوج قطع ديال الشوكولاط الاسود وما كنخليهش ملي كيبقى يذوب كنخليه ما كنحركوش، كنديرو فوق النار مهيله عفوا، كنخليه حتى كيذوب على خاطرو وما كنحركش هذاك الشوكولاط باش ما يندمجش ليا كامل، كيبقى كيعطينا هاد الخطوط اللي كما شفتوا كيجينا بحال الرخام. من بعدها كنطفي عليه العافيه ولا كنطفي على كنزولو من فوق النار وكنبقى كنزلو بحال هكا كما شفتوا كيعطينا واحد الشكل اللي هو بحال الشكل ديال الرخام، كيجي الصراحه كيجي جميل جدا. ودرتو انا في هذا السيليكون اللي كيقولوا ليه الفراكه اللي دابا تيمسمينو شكل ديال الفراكه. كنبقى كنزل غير كميه اللي هي بسيطه حيت باقي النصف الاخر اولا النصف الفوقاني ديال هاد الليمون اولا ديال هاد المول السيليكون غنعمرهم بالعقده ديال الكاوكاو اولا الحشوه اللي دايره فيها كاوكاو وبودره الكاكاو مع النيسلي كراميل.
انا غنستمر على هذه الطريقه حتى نعمر جميع الشكيلات. وانتم البنات على حسب الشكيلات اللي راكم حابينها اولا اللي راكم باغينهم. انا هنا عندي 3 ديال الشكيلات. خليكم معايا ملي نكمل جميع الشكيلات اللي عندي نعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الطريقه ديال تتمه الحلوه ديالنا. هانتوما البنات كما شفتوا بعد ما العجين ديالي ارتاحت مزيان كنديروها في شي مول بحال هذا اولا شي اناء وكنغطيوها بالميكه باش ما تنشفش. هنا البنات انا ديجا دايره 2 ديال الميكات. انا كنسرح العجين ديالي في وسط 2 ديال الميكات باش ما تلصقليش وتعاوني في الخدمه كتجيني سهله. هنا كنجيب هذا المرشم اللي عندنا اولا هذا الطابع كنزل به. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي. انا هنا الحلوه البنات باش نختصر عليكم الوقت راني صايبت الكميه اللي عندي تقريبا كامله. بقى لي غير واحد شويه اللي نتوما كتشوفوه وديجا انا كنصايب وكنطيب. هانتوما كيما غتشوفوا شفتوا الصابلي ديالنا البنات ما تقلش الحجم ديالو بقى في نفس الحجم ديالو وكتجي حتى الريحه ديالو هو كيطيب رائعه. انا البنات استعملت هاد المراشم هادو. نتوما ممكن تستعملوا اي مرشم عندكم على حسب المراشم على حسب الذوق. وعندي هاد لي موتيف هادو اللي كنعمرهم بالشوكولاته وكندخلوهم للفريكو. استعملت لي موتيف اللي انا بغيت. نتوما ممكن كي قلت لكم تستعملوا اي موتيف عندكم اولا اي موتيف كتحبوه ماشي ضروري. وهادو لي مول ديال السيليكون اللي ديجا انا عمرتهم كي وريتكم قبيله ودخلتهم الثلاجه حتى يبس لي الشوكولات وزولته ودرتو في شبيكه. هانتوما كما كتشوفوا شفتوا داك الشكل اللي وريتكم الرخامي. شفتوا كي كيجي جميل الصراحه كيعجبني وكيعجب حتى الناس اللي قرابين ليا عزيز عليهم هذا الشكل اللي كندير هكا مخلط. هانتوما البنات كما شفتوا يعني مجرد شوكولات كتلعبوا به بشكيلات مختلفين. حلوه اللي هي سهله وبسيطه واقتصاديه جدا جدا وكتعطينا كميه اللي هي لا باس بها كميه اللي هي عائليه. هانتوما كما شفتوا نتوما ممكن تستعملوا اي شكل بغيتوه اولا اي موتيف بغيتوه. بالنسبه لهاد الزبغه البنات راه جبت المول نزلت فيه خطوط ديال الشوكولات ودرتو حتى يبس في الفريكو. عاود ضفت عليه الشوكولاط الابيض باش عطانا هاد الشكل هذا. المهم هاد الزواق اولا كما كنقولوا هذا كيبقى على حسب الذوق ديال كل وحده. البنات هذا كاوكاو اللي انا غادي نستعملو في الحشوه ديال الحلوه. انا فركته ودخلته للفران حتى تحمر واحد شويه كما كتشوفوا. انا غادي نطحنو ونعاودو نتلاقاو نشوفوا تتمه التحضير. هذا البنات كاوكاو ديالنا بعد ما خرجتو من الفران طحنتو مزيان كما راكم كتشوفوا. نتوما الا بغيتو طحنوه تسحقوه بحال هكا مزيان وتبارك الله. ما بغيتوش ممكن انكم هي تهرمشوه شويه وتخليوه كما درتو ليه. الصراحه كيجي لذيذ وكيجي بنفس المذاق. انا هنا كما قلت لكم طحنته مزيان حيت غادي نستعمل معاه البسكوي كما راكم كتشوفوا. اول حاجه البنات غادي نضيف 2 معالق ديال بودره الكاكاو الحلو يعني ماشي المر الحلو اللي غادي نضيف. ثاني حاجه غادي هنا عندي علبه ديك اللي كنشريهم من لي سولد ديال 5 دراهم. اي بسكوي عندكم ولا متوفر عندكم بغيتو تستعملوه استعملوه. ما بغيتوش ممكن تستغناو عليه نهائيا يعني ماشي شرط. هنا البنات غادي نضيف تقريبا 3 المعالق كبار ديال العسل اللي عامرين. وغادي نضيف تقريبا بين 2 معالق ونص حتى 3 المعالق ديال النيسلي كراميل. الصراحه كيعطي واحد المذاق اللي هو لذيذ. وهنا غادي نستمر حتى نجمع العجين ديالي اولا الحشوه ونعاودو نرجعو نتلاقاو. انا البنات هنا كما كتشوفوا راه عندي كاوكاو حيت هذيك الكميه اللي طحنت قسمتها على 2. النصف كما شفتوا غنستعمل فيه استعملت فيه البسكوي والعسل. هذا النصف الاخر غادي نستعمل فيه فقط البودره ديال الكاكاو الحلو وغادي نستعمل فيه هاد النيسلي كراميل مع تقريبا واحد العشق صغير اولا معلقه صغيره ديال الروح اللوز. كتعطينا واحد الطيبه ديال اللوز بهاد العقده. كيجيك الصراحه في المذاق بحال معمره بالعقده ديال اللوز والعقده ديال الكاوكاو. انا هنا كما شفتوا ضفت الروح ديال اللوز وضفت النيسلي كراميل. دابا غادي نضيف بودره ديال الكاكاو وغادي نخلط العقده اللي عندي اولا الحشوه اللي عندي ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الطريقه ديال الاستعمال ديالها.
هانتوما البنات كما شفتوا بعد ما انا الصراحه الشوكولاط ديالي درتو في الفريغو حتى يجمد لي مزيان تيبس. هانتوما انا ديجا باش ما نطولش عليكم الفيديو كنصايب واحد الكميه اللي هي كبيره حتى كيبقى لي غير شويه في الاخر. عاد كنوريكم كيفاش باش هكا الفيديو ما يجيش طويل بزاف وما نكثرش عليكم في الهضره. هانتوما كما شفتوا بعد ما داك الشوكولاط ديالنا جمد لي مزيان كنجيب تقريبا بحال هكا قياس اللي هو كما كتشوفوا واحد القياس في يديا كنديرو على شكل ديال الكره، ومن بعد كنزلو فوق الشوكولاط وكنحاول نضغط عليه مزيان باش يتماسك. وراه كيتماسك حيت باقي كنرجعو هاد الليمون كنرجعو من الفريغو عاود حتى كيشد هذاك الكاوكاو ولا ديك العقده اللي عندنا كتشد مزيان داك الشوكولاط. وعاد من بعد غادي نكونوا موجدين الكويرطات ديالنا باش نزينو هذاك الشكل اللي عندنا اولا داك الشوكولاط اللي عندنا كنزلو في الكويرطات. ومن بعد كنستعمل هذوك الموتيف اولا داك العقيق اللي راكم كتشوفوه قدامكم، هذاك هو اللي كنستعملو في التزيين ديال الحلوه اللي عندنا. انتما البنات هادو ديجا وريتهم لكم دوك لي موتيف اللي استعملنا. وهذا نيسلي كراميل باش لصقت انا الصابلي ديالي، وانا الصراحه في هذا الفيديو لصقت به بالصابلي وبالشوكولاط بيض باش اولا الشوكولاط الاسود. ما استعملتش الناباج والجليكوز، نتوما ممكن تستعملوه عادي. انا قديت باللي عندي في الدار كما كنقول لكم الجوده بالموجوده. كما شفتوا البنات هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي اولا ديال الصابلي. صدقوني كيجي رائع والمذاق كيجي روعه، نتمنى انكم تجربوه. وصدقوني عمركم ما غادي تبقاو تشريو الصابلي من على برا. كما كتعرفوا الصابلي دابا راه وصل 120 130 درهم. وهنا كما بقى لي العقده ديال الكاوكاو انا استعملتها، درت هاد الكويرات ديال الشوكولاط الكوك. وهذه الزليجه راني صايبتها، انا نرمي لكم الطريقه في القناه حتى هي ممكن تشوفوها. نتمنى البنات الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، وعيد مبارك لكم جميعا.